السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخوات الوفيات، اليوم إن شاء الله عندي لكم واحد الحلقة خاصة بملابس النساء. تبعوا معايا. أول جديد حطينا في المغازان ديالنا هاد لاغوب اللي كما كتعرفوا عندنا في هاد الموسم، يعني خارجين لي غوب فلوري طوندونس في هاد الموسم. كاينين فيهم بزاف لي كولور. الثمن تاع هاد لي غوب هادو تيبقى ب 120 درهم. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين كتلقاو فيهم اس و ام و ال و اكس ال، يعني فيهم جميع المقاسات متوفره. فيهم الوينات مختلفه، مثلا هذه فيها كول اوفيسيي، فيها لي فلور كما كتشوفوا دي كولور دي بليزيور كولور، فيها حزام اي بليسي من التحت، كتجي زوينه في اللبسه. الوغ كاين هذا الموديل اللي هي في كول في محلوله هكذا وفيها صديفات حتى لتحت. حتى هي فيها لي طاي متوفرين. عندنا فيها هذا اللون هذا حتى هو، هذه فيها اون سانتور وبليسي من التحت. يعني في هذا الموسم يعني رجعوا عاوتاني لي غوب، كانوا واحد العام عقلتو رجعوا وطفاو، وهذا العام عاوتاني رجعوهم في الموضه. عندنا كذلك هاد التونيك هذه اللي فيها لا سانتور، فيها حزام وفيها هاد لا بياس موسلين كولور اوني، والفوق راه كتشوفوا معايا مرضى اللوين راه في الخضر. الوغ الثمن تاع هاد التونيك هذه كتبقى ب 120 درهم. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين فيها اس و ام و ال و اكس ال. عندنا هاد اللوين هذا حتى هو، يعني هاد الموسم هذا خارجين فيه لي كولور الوان مخلطين. نتوما بالنسبه للثوب ديالهم يعني هادو غيكونوا باردين في الصيف ان شاء الله. الثمن تاع هاد التونيكه هذه حتى هي 120 درهم. الوغ الموديل الثالث هو هاد التونيكه هذه اللي فيها تورطاي وكلوش، حتى هي فيها واحد لابياس اللي بالموسلين سامبل من التحت، كتجي بحال تونيك غوب وفيها لا سانتور. فيها دو كولور، هانتوما كاينه هاد اللي تاعها نوار وفيها لي فلور في الروج بريك، وهذيك في الاورانج، كيبقاو بنفس الثمن 120 درهم. وبالنسبه للمقاسات دائما كتلقاو الاس و ام و ال و اكس ال. اوسي هاد الموديل هذا اللي فيه لي غايور اون اوبليك، اللي كما كتشوفوا فيها اون سانتور وفيها لي بوش، حتى هي كتجي كلوش، كتجي زوينه هذه حتى هي في اللبسه. الثمن تاع هذه ب 150 درهم. هاد التونيكه هذه كتبقى ب 150 درهم، كتجي بحال اون غوب هذه اللي هابطه حتى تحت من الركبه. الثمن ديالها كتبقى ب 150 درهم. هاد الموديل هذا كيجي كوم اون غوب حتى هو زويون، فيه صديفات من الوسط وفيها كول تقريبا كول شال و اون سانتور في الابيض. هذه بالنسبه للاخوات اللي ما دايرينش الفوال، غتجي زوينه تلبس بوحدها، سينو كتلبس مع دي جينز ولا مع ان بونطالون في الابيض. فيها دو كولور، فيها هاد لو فير او وفيها داك لو روج بريك. الثمن ديال هاد لا روب هادي كتبقى ب 150 درهم. حتى هي متوفرين فيها المقاسات. الوغ كاين هاد لا فيست هادي اللي هي لو لان، فيها بليزيور كولور، كاين هاد البوردو وكاين هاد لو روز بونبون، كاين الموطار. هذه اون فيست اللي هي فيها السلسله كتجي ان بو سبور. بالنسبه لا ماتيير ديالتها لو لان، ولا لي طاي اللي فيها كتبدا من اس ام ال اكس ال. الثمن ديال هاد لا فيست كتبقى ب 120 درهم. اوسي هاد لا شوميز هادي اللي هي كلاس، فيها كول شال بليسي ومونش فيهم حتى هما بليسي. لا ماتيير ديالتها موسلين. هذه تقريبا بحال اللي لابسه انا، ديالتي انا لابساها في النوار، وهذه في هاد لو فير او، وكاين فيها حتى لورانج
ولو غوز. الوغ هاد الشوميزه هادي الثمن ديالها كيبقى ب 120 درهم، وكذلك متوفره في جميع المقاسات. لا طاي اكس ال فيها هي 42، هي لابسه انا. هاد لا شوميز هادي اللي هي كلوش كما كتشوفوا، فيها كتاف طايحين، فيها اون بيس في الكارو من اللور الظهر ديالها. هذه اون غروند طاي، هذه فيها اس ام ال اكس ال، ولكن الطاي ديالها شويه كبيره. الثمن ديال لا شوميز هذه كتبقى ب 120 درهم. كذلك كما كتشوفوا معايا لي شوميز تقريبا كاملين اللي عندنا الثمن تاعهم كيتراوح ما بين 120 150 100 درهم. الوغ هذا الموديل هذا حتى هو كيجي بحال اون غوب اللي هي هابطه، شفتوا معايا هي تونيك غوب هابطه حتى لتحت، فيها تورطاي وفيها اون بيس من التحت بالميم تيسو، فيها كذلك واحد لا سانتور اللي من نفس الثوب وكل في ديغاجي. الثمن ديال هاد لا غوب هادي كتبقى ب 130 درهم. 130 فيها جوج لوينات، فيها هادي فلوري وفيها هاد النوار اللي فيها اون سانتور في البيض. شفتوا معايا الثمن ديال هاد لا غوب هادي كتبقى ب 150 درهم. كذلك كاين دي شوميز بيضين اللي تيبقاو بازيك، هادو كيتحتاجوا بزاف. الثمن ديال هاد لي شوميز هادو تيبقاو ب 120 درهم. كذلك كاين هاد لي تونيك هادو ما فيهمش يعني سامبل، بالنسبه لاكوب ديالتهم هي سامبل. الثمن ديال هاد التونيكه هادي تيبقى ب 80 درهم. الوغ هاد لي شوميز حتى هما شفتوهم معايا في الحلقه اللي فايته كنا حطيناهم، كيجيو زوينين في اللبسه. حتى هما فيهم دو كولور اللي هما شويه فاتحين، الفيغ وفيهم الروج بريك، هاد الموف كتجي زوينه هادي مع ان بونطالون في الابيض ولا في هذاك الموطارد تجي رائعه، ولا في الازرق. الثمن ديال هاد لا شوميز كتبقى ب 100 درهم، وحتى هي فيها لي طاي. كذلك هذه اللي بلو مارين وفيها الموطار، الثمن ديالها كتبقى 100 درهم. هذه شوميز اللي هي سولدي وفيها دي غرون طاي، الثمن ديالها كتبقى ب 90 درهم. لولا لا ماتير ديالها لولا. عندنا هاد لا شوميز هذه اللي هي سولدي حتى هي، فيها دي بتي كارو، لا كولور ديالها فيولي وواحد السومو بير. الثمن ديالها كيبقى ب 80 درهم. هاد لا شوميز كتجي رائعه في اللبسه، يعني ملي كتشوفيها هكا تقدري تحقريها، ولكن يوفو كتلبس كتبان رائعه. فيها واحد بليه في الظهر، لاكوب ديالها زوينه هاد لا شوميز. الثمن ديالها كيبقى ب 70 درهم. وكذلك عندنا هاد لي جيلي متوفرين بحال اللي لابسه انا من الفوق، بس تحت منه هاد الشوميزه اللي فيها البليسي في المونش، وهاد الكورشال كما كتشوفوا معايا كتجي اون شوميز اللي هي كلاسيك مع بونطالون حتى هو متوفر عندنا ديال الكارو. الوغ هاد لي جيلي هادو عندنا فيهم دو كولور، كاين فيهم هاد البلو سيال وفيهم بلو مارين. الثمن ديالهم تيبقى ب 130 درهم، والكحل بقى واحد اللي متوفر هو اللي لابسه انا، اون سول طاي بقات فيه اون سول طاي، الثمن تاعو تيبقى ب 130 درهم. الوغ بالنسبه لي روب عندنا كذلك هاد الموديل هذا اللي هو في البوردو، فيه دي بتي كارو وفيهم الحزام، كيجيو زويونين هادو في اللبسه. انا عجبوني لبستهم جاو زويونين. كاين هاد لا كولور هادي وكاين هاد لو بلو روا، هادو كيجيو براتيك في الصيف، يعني بلا ما تلبسي لا بوليرو لا سروال لا حتى شي حاجه كتلوحها من الفوق. الثمن ديال هاد لا روب هادي كتبقى ب 130 درهم، يعني ثمن جد مشجع. كذلك عندنا هاد لي روب اللي هما الثمن ديالهم كان عندنا كيجي في الاول 350 درهم باش كنا تنبيعوهم 350. بقات عندنا فان سيري في ستوك وصولديناهم درناهم بثمن رمزي، ثمن يعني رمزي بالنسبه للاخوات اللي طايفين رقاقات او عندهم بنيتات رقاق. الثمن تاعهم تيبقى غير ب 50 درهم، يعني سي دوني. كاينه اوسي هاد لا كولور هادي اللي هي نوار وفيها لي مونش بياس في لي مونش
داك الموطاد زويونه. هادو ممكن تعطيوهم كوم ان كادو ولا لبناتكم، ولا يعني 50 درهم ماشي حتى قيمه الثوب او قيمه الخياطه، ثمن جد مشجع. يعني حتى هاد لاكولور حتى هي متوفره. هاد غوز بونبون فيها دي كارو في نوار. هادي ممكن تلبسوها مع دي جينز، شفتو معايا، او كولون ولا جين، و دي زيسبا من التحت كتجي زويونه. بالنسبه لي بيجاما عندنا فيهم دي غرون طاي، بالنسبه للاخوات اللي كيلبسوا 3 اكس ال و 4 اكس ال متوفرين عندنا فيهم دي موديل. عندنا هذه اللي هي فيها الغوز من الفوق ومن التحت البونطالون ديالها كري، الثوب ديالو واحد لاطوال زويونه والفوق تاعو قطن. كاين هاد لا كولور هادي، وكاين هادي اللي هي نوار، البونطالون ديالها في هاد لو موف وهي في النوار. الثمن تاع هاد لي بيجاما هادو كيبقى ب 100 درهم ودي غرون طاي. يعني بالنسبه للاخوات اللي كيلبسوا 3 اكس ال 4 اكس ال. كاين كذلك هاد الموديل هذا اللي هو قطن من الفوق والبونطالون فيهم ديال لاطوال خفيفه ديال التدار. كاين كذلك هاد البيجاما هادي اللي هي ديال ليكخا، هادو فيهم دي بتي طاي، الثمن ديالهم تيبقى حتى هما 100 درهم، والبونطالون ديالهم كيبقى نوار. هادو البونطالون ديالهم نوار حتى هو ليكخا، يعني ثمن مناسب 100 درهم. بالنسبه هاد لي بيجاما هادو حتى هما قطن، الثمن ديالهم تيبقى ب 100 درهم. لاطاي اللي فيهم متوفره اس ام ال و اكس ال، وفيهم اللوينات بحال دابا هادي في الغوز وفيها ان بونطالون في البوسيال، عفوا هادي في البلو بلو جين وفيها بونطالون في الباش. كاين هاد لا كولور وكاينه هادي حتى هي. هادو 100% قطن، خفافه تاع هاد لا سيزون تاع دومي سيزون. عندنا هاد البونطالون هذا اللي هو فيه الكارو، هذا جديد تاع هاد الحلقه هادي، الثمن تاعو تيبقى 120 درهم. الو اخواتي، نكتفي بهذا القدر في هذه الحلقه هذه، في انتظار جديد ان شاء الله. ترقبوا معايا الحلقه الماجيه ان شاء الله تاع الاسبوع المقبل، غتكون خاصه بالسراول لي بونطالون ديال لاطوال فيهم بزاف لي كولور. الو نخليكم وبسلام عليكم، ودائما كنطلب منكم انكم تشجعونا بالبارطاج وبلا جيم وبالاشتراك مع في القناه ديالنا، وشكرا.